بسم الله نبدأ عرض النهاردة. جوز نصاص شبابيات عمر 3 شهور لسه بيقلش. ادي النتاية وادي الولد، بس هي مستواه قليل شوية، النتاية أعلى منه. وجوز إن شاء الله جوز تركيبات ريمبو دم عالي. ثواني. وادي الولد. وده إن شاء الله ده أول شغل عن صاحب النصيب، هيحضر العش خلاص. ومعاهم السلكة دي 3 ادوار بعشاش انجليزي بكل حاجتها. العرض ده كامل على بعضه بدون تجزئة، للبديل بكوكتيل.